السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم متابعينا الأعزاء في هذا الدرس الجديد من سلسلة دروس الميكروسوفت وورد للمبتدئين، والذي سنقوم من خلاله بإنشاء جدول وإجراء بعض التعديلات عليه بطريقة سلسة ومبسطة. ابقوا معنا إلى نهاية هذا الدرس. Accueil, centré, sur accueil, l'alignement à gauche, niveau module, prenez l'espace, بالنسبة للموديل هنا نكليكي عليها نمشي لأكوي، و sur accueil نمشي لهنا لي بيس لو بوطون وناخد هاد البوطون. ابخي ندير اونطري اوتوماتيكمون غيخرجوا ليا لي بيس. اذا هنا بغيت نانيلي البيس كنكليكي تو سامبلومون على البوطون اون اغيار اللي كنمحيو بها. بالنسبة لهذا لي دو بوين الا بغيت نديرهم يكونوا هنا اليني، يعني يكونوا في نفس النيفو، نقدر نكليكي هنا قدام هذا لي دو بوين ونكليكي على طابيلاسيون دو فوا تخوا فوا، هي عطاني حتى هنا لا ميم شوز. هنا نكليكي هنا نكليكي عليها تخوا فوا، اذا هو عطاني. بالنسبة لي بوين نسيليكسيونيهم هكا، نكليكي على كونترول سي يعني كوبي البوينتي هنا، ندير كونترول في la même chose maintenant, on dit CTRL V. Donc pour la taille de le grand titre, sélectionner, je suis sur accueil, la taille 16 par exemple, on la taille soulignée. أما بالنسبة لو tableau, je suis tout simplement sur insertion, عند le tableau هنا يمكن لي نكري طابلو انطلاقا من هاد الانترفاس. المشكل هو ان عندي هنا الماكسيموم في لي كولون هو 10 والماكسيموم في لي لين هو 8 نتاع لي لين. يمكن لي ندوز انسيري ان طابلو وهنا نكتب عدد لي كولون، عندي هنا 4 في هاد الحالة وعندي 10 نتاع لي لين، يعني نكتبو يمكن لي هنا بالنسبة للديبلاسمون اونتر لي سيلول يمكن لي نستعمل تابيلاسيون او توش دو ديريكسيون. au pied et là contrôle 2. هنا بالنسبة لي نو نكليكي على توش كابس لوك ماجيسكول باش يكتب لنا او ماجيسكول هنا. نفترض ان عندنا هنا واحد لالين غنأجوتيها في هاد لو طابلو نسيناها، في هاد الحالة يمكن لي نكليكي تو سامبلومون هنا ونكليكي على طابيلاسيون، لاحظوا اوتوماتيكمون كيعطيني واحد لالين اجوتي. وكا كان عندنا دي لين اجوتي بغينا نسيبريميهم نسيليكسيونيو هاد لو كونتوني ونكليكي بوطون دروا ونديرو هنا سيبريمي لي سيلول، نديرو ديكالي لي سيلول فيغ لا غوش، اذا هو سيبريميهم. اما في حالة لا بغينا نزيدو كولون واحد اخر نسيليكسيوني هنا ونكليكي بوطون دروا وندير انسيري
وندير انسيغي دي كولون ادغوات. اذا هانتوما لاحظتوا بلا اجوت لنا واحد الكولون ادغوات. نرجع ونغير. اما في حالات لا بغيت نزيد واحد الكولون قبل من هاد الكولون نوت كنترول 2 نسيليكسيوني هاد البارتي مثلا ونكليكي بوطون دروا وندير انسيري دي كولون ادغوات. هو زادها في الانتيريور ادغوات. في حالات بغينا نزيدو دي لين ملتيبل كتاين نسيليكسيوني واحد العدد نتاع لي لين كوم سا ونكليكي بوطون دروا ونديرلو انسيري ونديرلو انسيري دي لين اون دسو. لاحظتوا جاتنا هاد العدد لي لين كلهم اللي ديجا سيليكسيونينا. لما سالينا لا سيزي نتاع لو كونتوني نتاع لي طابلو يمكننا نديطايو لي لارجور نتاع لي كولون. نقطو من هنا مثلا يمكن لي نسيليكسيوني جميع لي كولون نكليكي بوطون دروا وندير يونيفورميزي لا لارجور ونعطيهم لي ميم ميزور. بالنسبه لي لين حتى هما يمكن لي نديكالي هادي اونبا مثلا بحال هكا. ابري نسيليكسيوني هاد لو كونتوني كامل نكليكي بوطون دروا ونديرلو يونيفورميزي لا هوتور ونعطيهم لي ميم هوتور. ناخدو هاد لي لين هنا سيليكسيوني نمشيو سيغ اكوي نديرهم او سونتر. نزيدو مثلا هنا لا هوتور نتاع بروميير لين ولا بغينا نديرو هاد لي لين في لو سونتر يعني فيرتيكالمون. نسيليكسيوني كليكي بوطون دروا وندير هنا الينيومون وناخد هاد البوطون على الانتيريور او سونتر. اما بالنسبه للكولورياج نسيليكسيوني تو سامبلومون نمشي سيغ اكوي نمشي لهاد لو بو وناخد واحد لا كولور لو تكست اون با هنا فيزا. بالنسبه هنا نستعمل الجوج نتاع الطابيلاسيون نكتب فيزا نكليكي حدا في ونبقى نستعمل جوج طابيلاسيون تنوصلها لوط كوتي. إذا إلى هنا نأتي إلى نهاية هذا الدرس. دمتم في أمان الله وإلى اللقاء في الدرس القادم إن شاء الله.